السلام عليكم أعزائي. إذن في هذا الفيديو الثاني الذي سوف أعرض عليكم تصحيح بكالوريا إنجليزية 2021 شعبة لغة أجنبية. الموضوع الأول كتعليق أولي على الموضوع الأول بالنسبة لهذا الموضوع هو بالمقارنة مع الموضوع الثاني هو موضوع صعب نوعا ما بالمقارنة مع الموضوع الثاني، ولكن إذا قارناه بالسنة الفائتة فإن هذا الموضوع في المتناول بالطبع. إذن قبل بداية التصحيح وعرض عليكم سلم التنقيط يجب علي أن أشرح لكم هذا النص باللغة العربية لكي تفهموا لكي تقتنعوا بطريقة التصحيح الخاصة به قبل أن تروا تصحيح الوزارة بالطبع. إذن نبدأ على بركة الله. On the shores of the Mediterranean على شواطئ البحر الأبيض المتوسط تيبازا was an ancient Punic trading post. كانت مقر تجاري قرطاجي conquered by Rome محتل من طرف روما and turned into a strategic base for the conquest of the kingdom of Mauritania، وحول إلى قاعدة استراتيجية لاحتلال إمبراطورية موريتانيا. It comprises a unique group of Phoenician, Roman and Byzantine ruins alongside indigenous monuments such as قبر الرومية. هو يحتوي على مجموعة فريدة من الآثار البيزنطية والرومانية والفينيقية بجوار مقامات أو بنايات أصلية مثل قبر الرومية The Great Royal Mausoleum of Mauritania، القبر الملكي العظيم لموريتانيا. Tipaza groups one of the most extraordinary archaeological sites of the Maghreb. تيبازا تحتوي على أو تجمع واحد من المواقع الأثرية الأكثر روعة في المغرب. It is perhaps the most significant area to study the contact between the indigenous civilizations and the different ways of colonization from the 6th century BC to the 6th century AD. هي ربما المنطقة الأكثر أهمية لدراسة التواصل بين الحضارات الأصلية والموجات المختلفة للاستعمار من القرن السادس قبل الميلاد إلى القرن السادس بعد الميلاد. During this period، خلال هذه الفترة، Tipaza played the role of a maritime port of call, a place for commercial exchange. تيبازا لعبت دور الميناء البحري ومنطقة للتبادلات التجارية. The Roman period is marked by prestigious buildings comprising very diversified architectural styles. الفترة الرومانية تميزت ببنايات فخمة تحتوي على أنماط عمرانية متنوعة جدا. The Vandal invasion of the 430s did not mark the definitive end of prosperity of Tipaza. الاحتلال الفندالي في 430 لم يسجل النهاية الدائمة لازدهار تيبازا. But the town gradually fell into ruins after it had been reconquered by the Byzantine in 531 AD. لكن المدينة تدريجيا انهارت بعد أن تم إعادة احتلالها من طرف البيزنطيين في 531 بعد الميلاد. The boundary for these three sites of Tipaza has been clarified and approved by the World Heritage Committee. الحدود بالنسبة للمواقع الثلاثة لتيبازا تم تحديدهم وقبولهم من طرف لجنة التراث العالمي. It includes vestiges that show the exceptional town planning, architectural, historic and archaeological values of the site. هي تحتوي بيقول هذا التيبازا تحتوي على آثار التي تظهر تصميم المدينة الرائع وقيم الأثرية والتاريخية والعمرانية للموقع. However، لكن the latter الأخير has become vulnerable due to the impact of urban development. لكن هذا الأخير أصبح عرضة للتلف بسبب التأثير تاع التطور المدني. Unregulated tourism، السياحة الغير منتظمة. Lack of conservation،
نقص الحماية ولا نقص الحفاظ على هذا الموقع and uncontrolled visitor success، ولوج الزوار الغير متحكم به. إذا هذا هو النص كان يتكلم على تيبازا. نذهب الآن إلى الأسئلة. Choose the answer to complete each statement. تيبازا used to be ancient. تيبازا اعتادت أن تكون قديم. وشنو قديم؟ urban area، منطقة مدنية، حب يقول منطقة على المدينة. trading post، مركز تجاري. tourist resort، منتجع سياحي، بالطبع هو trading post. تيبازا witnessed the invasion of. تيبازا شهدت على احتلال ماذا؟ different civilizations، حضارات متنوعة. local inhabitants، سكان أصليين. foreign tourists، حب يقول سياح أجانب. bien sûr شهدت على استعمار عدة حضارات، تسمى عدة حضارات يحتلوا تيبازا. The vestiges of تيبازا are at risk because of. الآثار تاع تيبازا راهي في خطر بسبب ماذا؟ climate change، التغير المناخي. human carelessness، الإهمال البشري. the vandals invasion، الاحتلال الفندالي. بالطبع هنا الإجابة هي human carelessness، الإهمال تاع البشر. Put the following ideas in the order they appear in the text. أعطاك هنا 4 جمل، قال لك رتبهم لي على حسب وقوعهم في النص. تيبازا collapsed under the reign of Byzance. قال لك تيبازا سقطت تحت حكم البايزنس، حب يقول البيزنطيين. نذهب إلى النص نبحث عن الفكرة هذه، نحوسوا على كلمة سقطت. ها هنايا fell into ruins. كلمة fell into ruins معناتها سقطت، وهاو البيزنطيين. دونك هنا راهي مذكورة في الفقرة الثانية مع الآخر. أشوى الفقرة الثانية مع الآخر ماشي مع الأول. نقول الآن الأسئلة. تيبازا used to have a privileged geographical position. تيبازا اعتادت على أن تملك موقع استراتيجي مميز. هذه الفكرة وراهي مذكورة اللي تتكلم عن الموقع الاستراتيجي المميز، راهي مذكورة في الفقرة 1. نروح الآن للفقرة 1 ونحوسوا على الموقع الاستراتيجي المميز. ها هي كلمة strategic باينة. strategic base for the conquest of the kingdom of Mauritania. دونك الموقع الاستراتيجي هاي كلمة استراتيجي. دونك الكلمة المفتاحية هي الموقع الاستراتيجي، دوك مذكورة في الفقرة 1. The ruins of Tipaza are protected by the UNESCO. قال لك الآثار تاع تيبازا راهي محمية من طرف اليونسكو، وراهي مذكورة هذه الفكرة مذكورة في الفقرة 3. وراهي الفقرة اللي تحكي على أنها محمية من طرف اليونسكو. راهي باينة هنا وش يقولوا. It was approved by the World Heritage Committee، منظمة التراث العالمي. شكون هي منظمة التراث العالمي؟ بيان سور اليونسكو. هي في الفقرة 3. Many invaders conquered تيبازا، عدة غزاة احتلوا تيبازا. وراهي الفكرة هذه. نروح للفقرة الثانية. هاهي الفكرة تاع عدة غزاة، مكتوب different waves of colonization. دونك كلمة غزاة هي colonization بالفرنسي، colonization بالانجلي، حاب يقول غزاة. هاي الكلمة المفتاحية. هاي different waves of colonization. كي نجيو لهنا وش كاين؟ مكتوب many invaders. دونك هذا هو المرادف تاعها. دونك كي تشوف هنايا تشوف بلي هاد الزوج راهم في الفقره الثانيه وهذه في الفقره الاولى، هذه في الفقره الثالثه. ما خلاصش المهمه تاعك هنايا. كاين بزاف يغلطوا يحبسوا هنايا. السؤال ما قالكش واش من فقره ذكرت الفكره in which paragraph it is mentioned that. قال لك رتب لي. احنا كما زعما رتبناش. نقول لك علاش ما رتبناش. هاك تشوف هنا مكتوب فقره 2 هنا فقره 2. دوك المصحح هو اللي على باله شكون يجي قبل الاخر. دونك هنا واش دير؟ لازم ترتب. شكون هنا الاول؟ بيان سور بي هي الاولى. شكون يجي بعدها؟ دوك تجي يا اما ا يا اما دي. واش قلنا من قبل؟ قلنا لهنا الفكره تاع كولابس السقوط وين كانت مع الاخر. دونك فكره السقوط كانت مع الاخر في الفقره 2، تسمى هذه تجي قبلها. دونك واش راح يجي موراها؟ يجي موراها دي. باش يجي موراها اي؟ باش يجي موراها سي. دونك هذا السؤال يديروا عليه نقطه، وهذا السؤال يدير عليه نقطه ونص ان شاء الله. Answer the following questions according to the text. أجب على الأسئلة حسب النص. In what way is the site of Tipaza unique؟ بأي طريقة الموقع تاع تيبازا يونيك؟ واش معناتها يونيك؟ معناتها فريد. علاش فريد وعلاش سبيشال؟ دونك هنا كي تروح للنص هنايا قال لك it comprises a unique group of Phoenician, Roman and Byzantine ruins. قال لك هو وعلاش؟ قال لك هو يحتوي على مجموعة فريدة من ماذا؟ من الآثار البيزنطية والرومانية والفينيقية.
alongside indigenous monuments such as قبر الرومية. بمحاذاة وشنو تاني هو مقام قبر الرومية. حب يقول ما الذي يجعله فريد هو كونه أنه يحتوي على عدة حضارات. إذا تقدر تجاوب الجملة هذه، ومن الأحسن أنك تقول أنه فريد لأنه يحتوي على عدة حضارات ولا آثار تاع عدة حضارات. It comprises ruins of different civilizations such as Byzantine, Roman and Phoenician. تقدر تعبر بطريقتك الخاصة، تقدر تكتب الجملة هذه وإن شاء الله يقبلوها لك. نروح للسؤال الثاني. When did Tipaza fall into decay؟ كلمة fall into decay معناتها fall into ruins، معناتها collapsed، معناتها سقطت. وقتاش سقطت تيبازا؟ نروح لهنا باينة، قال لك هنايا fell into ruins وقتاش؟ في 531 بعد الميلاد. What makes the site of Tipaza exposed to deterioration؟ دونك هنا كلمة deterioration بزاف ما يعرفوهاش، ولكن انت على بالك بلي السؤال الأخير راهو مذكور في الباراغراف الأخيرة. انت كي تروح الباراغراف الأخير راح تبحث هنا على الجملة اللي تنديكي لك الإجابة. بالطبع تبقى تحوس هنايا كلمة deterioration معناتها الحالة المزرية، والذي يجعل الموقع تيبازا عرضة إلى الحالة المزرية. نروحوا للنص نحوسوا على الهضرة هذه. قال لك the latter has become vulnerable. وش معناتها vulnerable؟ عرضة للتلف بسبب ماذا؟ هاي الإجابة. The impact of urban development, unregulated tourism, lack of conservation and uncontrolled visitor access. دونك هذه هي الإجابة. الجملة الأخيرة هي الإجابة. نروحوا find what or who the underlined words in the text refer to this period. وش معناتها this period؟ نروح لهنا قال لك هاد لا period. وش معناتها period؟ تولي للور تحوس بين هاي the 6th century BC and the 6th century AD. الإجابة بسيطة جدا. نروح لمراها the letter. هذه صعبة جدا يعني الإجابة هنايا. the letter معناتها الأخير. يستعمل letter عندما يكون عندنا list. وش معناتها list؟ يكون عندنا عدة أفكار. مثلا يقول لك محمد، أمين وسمير. نقول لك the letter الأخير شكون هدايا؟ محمد، أمين وسمير. دونك سمير. دائما كي يكون عندك لا ليست بيان سور راح يكونوا سيباري بلي فيرغول كوماز، يكونوا بيناتهم فواصل. كي يقول لك the letter دي الأخيرة، دي يعني الممبر الأخير ولا الكلمة الأخيرة اللي بعد يعني في الفواصل. نجول لهنايا كي نشوفوا لهنايا وراهم الفواصل. عندنا تاون exceptional town planning، ومن بعد architectural فصيلة historic and archaeological values of the site. دونك الإجابة وشنوها؟ archaeological values of the site. دونك هذه هي الإجابة هم يتكلموا عليها. هذه الأخيرة حب يقول القيم التاريخية للموقع ولا القيم الأثرية للموقع. نروح لهنا give the title to the text ولا a title to the text. أعطي عنوان للنص. العنوان يختلف على general idea بحيث أنه يكون أصغر شوية من general idea. دونك أنا تقدر ما تكتبش بزاف، تقول the historical site of Tipaza ولا the historical sites of Tipaza، المواقع الأثرية لتيبازا. يعني تايتل بسيط وسهل جدا. دونك التنقيط ها هو قدامكم 1.5 نقطة 3 1 نص نقطة. نروح الآن للبناء اللغوي. Find in the text words or phrases that are opposite in meaning to the following. أعطيني كلمات ولا عبارات اللي تكون عكس الكلمات الآتية. temporary معناتها مؤقت. تروح للفقرة الثانية تحوس على عكس مؤقت. هنا في الفقرة الثانية الكلمة اللي معناتها عكس مؤقت حب يقول دائم هو the definitive. بالفرنسي يقول definitive، حب يقول دائمة. هذا العفسة. نروحوا اللي بعدها rejected معناتها رفض. عكسها هي approved، راهي في الفقرة الثالثة. هنا approved معناتها قبل، تلقاها في الفيسبوك من داك. نروح اللي موراها عندنا الجدول تاع verb noun adjective. عندك conservation. وش زادوا لهنايا كsuffix مع الاخر؟ زادوا ation. تنحي ation تكتب conserve وتزيد لها مع الاخر تولي to conserve. كي تجي لهنايا تعاود تقبض الفعل هذا تحطه هنايا تزيد له مع الاخر يا اما able يا اما edit تولي conservable ولا conserved. different تجي لهنا تنحي كي تكون عندك انت باينه تولي ence. كي تولي كي عندك انت تولي ence. دونك تولي difference. كي تجي لهنايا واش دير؟ تنحي ons اللي هي الزياده تاع الاسماوات تبقى لك differ يتميز. exchange في الناون تبقى exchange، وفي الادجكتيف تولي exchangeable زيد able مع الاخر. يقول لي دوك واحد يا شيخ اودي يقبلوها ولا ما يقبلوهاش؟ اودي شوف اودي في معظم الافعال تقدر تكون كاينه اودي،
ولكن في بعض الاحيان ما يقبلوهاش في التصحيح تاع الوزاره. دونك في التصحيح تاع الوزاره ولا كتبوا لهم هنا او دي راهم يقبلوها، ما كتبوش او دي ما يقبلوهاش. ولكن الاجابه التي لا غبار عليها هي exchangeable، معناتها قابل للتغيير ولا قابل للتبادل. نروحوا للقواعد النحويه. combine each pair of sentences with one of the connectors provided, make changes where necessary. يعني عطاك جملتين هنايا، قال لك اربطهم لي بالروابط اللي عطاوهم لك وبدل واش يتبدل، ولا كان لازم كونجوغيزون تكون كاينه. صح، عندك هنايا عطاك عده دروس، عطاك عده قواعد، وعطاك هنا 3 جمل. هذا السؤال طاح سهل هذا العام كي تكومباريه مع بعض الاعوام الفائته، طاح سهل جدا. يعني هنا تيبازا هذا strategic location، تيبازا attracted many conquerors. كما كنت روماركيو هنا كاين هنايا strategic اللي هي adjective لانها تنتهي ب اك. اون بليس كاينه قبلها، انت كي تشوف ادجكتيف قبلها ولا ان واش يجيك في راسك؟ يجي في راسك بيان سور such that. دونك واش راح دير؟ تيبازا هاد such a strategic location، تحط ذات بيان سور في بلاصه النقطه وتكتب في بلاصه تيبازا نيفيتي ولا ريبيتيسيون تيبازا نديرو في بلاصتها ات، نكتبوا ات بمينيسكول بيان سور الاي. ات attracted many conquerors. دونك هذه الاجابه. بالنسبه للجمله الثانيه قال لك هنا، شوف الجمله الثانيه تشوف هنا كاين اي دي وهنا كاين اي دي، حاب يقول باسي. ديجا هنا كي تشوف الباسي تشك باللي كاين وقت، يحكوا على وقت. هنا عندك after، نديرو after the Byzantines invaded تيبازا، بعدما البيزنطيين had invaded تيبازا. نديرو هنا after في البدايه، نديرو the Byzantines had invaded تيبازا. كي تكون عندك after الفعل يكون قريب الافتر راح تحطه في الباست بيرفكت، تسمى دير had قبل الفعل، تولي had invaded تيبازا، دير كوما بيان سور في بلاصه النقطه وتكتب it تيبازا. ما نعاودوهاش، نقولوا it fell into داكي. حاب يقول جمله دوزيام ما تمسهاش، دير برك it في بلاصه تيبازا، تحط هنايا كوما ودير هنا after وتكتب had هنايا. تسمى شحال من تغيير عندنا after 1، had 2، فاصلة 3، it 4. شوف دونك هنا 4 تغييرات بسيطة راح ديرهم على الجملة هذه. بالنسبة للجملة الأخيرة عندك the site of Tipaza is classified as a World Heritage Site. قال لك الموقع تيبازا يصنف على أنه موقع أثري عالمي. Little effort is made to preserve it. مجهود صغير يقومون به لحمايته. تشوف تناقض، although نستعملوها كي يكون عندك تناقض ما بين الجملة الأولى والجملة الثانية. دونك نحطوا although هنايا اللي معناتها مالغري. دونك مالغري السيت تاع تيبازا اللي هو موقع هدايا، موقع عالمي تاع تراث عالمي، فاصله قليل من المجهودات راهم يقوموا بها باش يحموه. ليتل بيان سور الال كي دير فاصله قبلها تولي مينيسكول، باسكو الماجيسكول تجي بعد النقطه فقط. دونك هذا هو الاجابه تاع الجراما هذه، ماحش يديروا عليها بزاف، نتوقع يديروا عليها نقطه ونص فقط. دونك نروحوا بعدها الجدول تاع فاينل اي دي. دونك هنا عندنا 4 كلمات يعني فاينل اي دي سهل جدا، هو اسهل درس في اللغه الانجليزيه. عندك هنا بيان سور عندك كو فو شو بو سو، كف شيبس نعيط لها كف شيبس هنايا، كو فو شو بو سو. وهنا عندك تي والدي تي دي والباقي يجي هنايا. دونك هنايا ماركت تجي في التي، عندك كف شيبس عندك الكا هنايا، عندك included عندك دي قبل الاو دي، حاب يقول تي دي، قلنا تي دي تجي في الاي دي. دونك هنا دي راح بيان سور مادام عندك دي قبل الاي دي راح تحطها في الاد. باقي الحروف عندك هنا باقي الكلمات conquered و played، اكتشو هنا عندك ايغريك وهنا عندك ار، ما كاش في كيف شيبس وما كاش في تي دي، دونك تجي في الدي. بالنسبه لفيلين ذا جابس راح تشوف هنا سهلوا لكم ثاني، عطاكم 4 كلمات كشغل ادبيين، شغل ادب وفلسفه، مدار يعطوكم 6 كلمات واعطاكم هنايا في المتناول الى حد ما هذه الفقره. The historical site of Timgad is one of the World Heritage Sites in our country. الموقع التاريخي لتيمغاد هو واحد من المواقع الأثرية العالمية في بلدنا. It's an excellent، هو ممتاز. دوك مادام عطاك ممتاز يجي موراها اسم هنايا، هذا موش اسم يخلص بأس، هذا فيه إيجريك تسمى adjective وهذا adjective. يبقى لك روم وإكزامبل، تقول هو روما ممتازة، باين بلي تقول example. excellent example of the Roman presence in Algeria. حاب يقول هو مثال ممتاز لحضور روما في الجزائر. It is located in the أوراس، هو واقع في الأوراس. It is a beautiful، هو جميل، هي in a beautiful في جميل. وشنو جميل؟ دار لك region منطقة جميلة، وبعد وش دير؟ جبلية mountainous. It was built by Trojan
بنيت من طرف تروجن. شكون هذا تروجن اللي ما تشوفوه شغل الفيروس هذا؟ شفتوا كاين واحد الفيروس اسمه تروجن، هذا دوك ما اكتشفتوا من جابوا الكلمه هذه. دوك تروجن من هو تروجن؟ الرومان امبيرور، هو امبراطور روماني and important عفسه بعد قالوا ليدر معناتها قائد، دونك هو قائد عسكري مهم. It was a strong and prosperous colony. هي كانت معسكر مزدهر وقوي. which showed the grandeur الذي أظهر عظمة روما on the Numidian soil على الأرض النوميدية. دونك هذا هما 4 كلمات عليهم نقطتين كانوا في المتناول وسهلين يعني بالمقارنة مع السنوات الفارطة. نروح بالنسبة للفقرة الآن، عليها 6 نقاط. كما قلنا الفقرة يعطيك معلومة الإشكالية وبعد يعطيك مطلوب. دونك هنايا المطلوب نروح ديريكت للمطلوب لأنه الإشكالية ما كانتش مهمة جدا. المطلوب واش قال لك suggest measures، اقترح إجراءات in order to لكي تحمي safeguard تحمي our national cultural heritage، لكي تحمي تراثنا الثقافي الوطني. دونك عطاك هنا مساعدات، يعني دير مع الأول تقول بلي التراث الوطني مهم جدا لتاريخنا ومستقبلنا وحاضرنا، وبعد تقول لذلك يجب أن نحميه عن طريق اتباع الإجراءات الآتية، وتدير هذوما وتقول وتستعمل should وتستعمل have to وتستعمل must. تقول تقدر تستعمل we should preserve cultural heritage as the government priority. We have to increase funding for museums. تستعمل هذه الجمل البسيطة، يعني تقدر تزيد تشرح باش يزيد لك النقاط أكثر. أما بالنسبة لتوبيك 2 يعني سهل هدايا، كي تستعمل هذوما اللي عندك هنا يعني سهل جدا. بالنسبة لتوبيك 2 ما هو المشكل اللي عندك المشكل هو نيبوتيزم اللي هو المعرفة، المحاباة باللغة العربية. واش قال لك هنايا؟ اكتب مقالة denounce such an ethical behavior. denounce معناتها criticize. اكتب مقالة تنتقد فيها هذا السلوك الغير أخلاقي اللي هو نيبوتيزم. هنا نيبوتيزم بيان سور عطاوك الإشكالية، قال لك راح تحب تخدم وبعدها ما عطاوكش الخدمة هذيك لأنه وعطاوها لواحد آخر ما عندوش النيفو اللي عندك أنت، بصح عنده المعرفة. قال لك انتقد هذا السلوك. دونك تقول باللي كاين بزاف سلوكات غير أخلاقية في العمل، منها نيبوتيزم. بعد تقول أولا هذا السلوك، بعد تقول هذا السلوك غير جيد لعدة أسباب، وتبدا تقطع فيه تكريتيكي فيه ودير كونكلوجن بلي لازم هذه الظاهره هذه نقضوا عليها ونتهنوا منها الى اخره. دونك فقره يعني بسيطه اللي تكتب فيها 12 سطر 13 سطر، يكون عندك برك يعني اللغه تاعك تكون سليمه وطريقه الاجابه تكون سليمه وتكون الستراكشر تاعك ثاني سليمه، يعطوك عليها يعني نقاط نورمال، ماشي حاجه اللي حيزيروكم بزاف. مش مطلوب منكم تكونوا شعراء ولا كتاب. اذا شكرا لحسن المتابعه والاصغاء. أراكم إذن في تصحيح آخر للشعب الأدبية والعلمية. راني نحاول كل يوم يعني ندير تصحيح. غدا الجمعة بالك سأحاول أن ندير تصحيحين إن شاء الله. يعني نفيني لكم إن شاء الله بالصورة هذه لزيغ زيغلر. هنا يقول لك إذا أردت يعني تحقيق هدفك فساعد أشخاص آخرين على تحقيق أهدافهم. يعني هذه المقولة رائعة اللي يتكلم فيها زيغلر اللي هو ماشي مسلم يعني قيم إسلامية. هذا الشيء نقوله قال الجميع. حاولوا أن تساعدوا الآخرين لكي يساعدكم الله عز وجل على تحقيق أهدافكم. ساعدوا الآخرين على تحقيق أهدافهم فيساعدكم الله على تحقيق أهدافكم. دمتم. You gotta have the courage. Do you have the courage to act outwardly on what you see inwardly? Or will you die a dreamer? Will you die on the verge and on the edge and in the land of coulda, woulda, and shoulda? Do you have the courage? I'm going to drop something on you. It takes courage to be successful. It is far easier not to be successful. Misery will always have company. Success breeds contempt. If you don't want to make waves, be mediocre. Be normal and fit in. And if you're more concerned about people than you are God, then neutralize everything He put in you. Just fit in with everybody else.
dress like them, walk like them, act like them, eat like them, go where they go, think like they think, do what they do. And once you've neutralized your uniqueness, you don't need courage. It takes courage to be different. It takes courage to go where you've never gone before. For some of you, it took courage to come to this conference. It takes courage to get you outside of the bar. It takes courage to be successful. It takes courage to win. People don't talk about people that don't win. If you win, they're going to talk about you. Do you have the courage to stand there though the storms keep raging and the people get to talking and you stand there and say, I've come too far to turn around? Do you have the courage? I'm going to say something to you. It takes courage to be exceptional. It takes courage to be wise. It takes courage to be rich. It takes courage to be educated. It takes courage to be knowledgeable. Because the moment you do, but you don't talk like you, oh, you forgot where you came from. Look at you, it takes courage. And I'm just wondering, in this weak, watered down, mediocre society that we live in today, in this reality TV world we live in today, I'm wondering if there's anybody left that's got the courage to say, after all I've been through, and all my ancestors have been through, and all my parents have been through, I didn't come through all of that just to fit in with normalcy. I have the courage to go after my dream. Is there a woman left in this entire Coliseum that's got some courage?